السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما الاستضافة للمشاهير. أكيد اليوم عندنا المذيع المتألق العماني خميس البلوشي. ادخل عليه. يا هلا ابو طارق، حي الله ابو خالد. كيف حالك؟ ابو خالد، يعني الكثير يتحدث انك انت انسان جريء ورجل اعلامي محنك، تصل في بعض الاحيان الى يعني كلمات شويه قويه تؤثر على الاتحاد، على الكره العمانيه. ان شاء الله تكون بالايجاب، ما نقول لك احنا بالسلبي، ولكن يعني البعض قد يتحسس من هذا الموضوع. انت ما هي وجهه نظرك؟ يعني هالكلام سمعته كثير يا ابو طارق. نعم. لكن ترى هذا دور الاعلامي، ما طالب الحقيقه بالموضوعيه بالصراحه بالامانه. هذا انا ما افتري على احد ولا يعني اتجنى على احد. هذا خط انا خذيته من يوم دخلت الاعلام في عام 93. طبعا زعلوا مني كثيرين وقطعت علاقه مع كثيرين، الله يسامح طبعا. نعم. لكن انا مثل ما انا ما تغيرت. نعم. ودائما اقول اللي ما يحب النقد مشكله. يعني انا اريد يكون لي اعداء بين قوسين عشان على الاقل اعمل ريفرش دائما، عشان اتحاشى. اللي ما يتقبل النقد يجلس في بيته. يجلس ببيته؟ يجلس في بيته مهما كانت الشخصيه الرياضيه، مهما كان شخصيه. انت تتكلم عن شان عام، عن شان رياضي يخص البلد، جماهيري، كل شيء واضح. نعم. يعني ايش نداري وايش نخبي. ابو خالد، واجهت يوم من الايام مشكله في هذا الخصوص؟ طبعا انا رحت للدعاء العام مرتين. حلو. يمكن كنت معي قبل شوي. حصلنا واحد من الاخوان مدربين في لعبه جماعيه غير كره القدم. نعم. قال بعد راح اشتكى عليه رئيس الاتحاد. نعم. هذه مشكله احنا. نعم. وبعدين ما يصير شيء طبعا. وين الديمقراطيه يا ابو خالد؟ تاخذ مجراها. وين الديمقراطيه؟ لا شوفهم وانتخابات يعني يريدوك تقول الحقيقه، ولما تقولها يزعلون. انزين، انا عندي وجهه نظر. هل المشكله يا ابو خالد يعني احنا نقول مثلا في الجمعيه العموميه اللي تختار مثل هؤلاء الرؤساء مثلا؟ لا شوفوا، كل حد له تقديره واحترامه. لكن عملك هو محل نقد. نعم. انا ما جيت يعني قفزت على سور بيتك عشان انتقدك. نعم. انا جيتك وانت في شان عام، في مؤسسه عامه، وانت في خطا، وانت في انا قد يكون انا غلطان، قد تكون انت غلطان. نعم. لكن انا اقول رايي، انا لي حق الراي، حق النصيحه، وانت لك حق القرار. نعم. لا اكثر ولا اقل. واحنا اصلا كاعلاميين ما نتدخل الا اذا شفنا في تقصير في جانب معين. يا اخي الناس تريد حد يقول عن خطأه اذا هو اخطا يعني، بس ما يرضوا، ما حد يرضى انك تنتقده. عشان كذا اقول لك اللي ما يحب ينتقد او اللي ما يحب ان حد يتكلم يجلس في بيته معزز مكرم. يجلس في بيته. اعيد مكرر. احنا ما قفزنا سور بيتك. نعم. ايا كان الشخص طبعا عشان ننتقدك. احنا ننتقدك في شان عام. انت اليوم موجود، بكره مش موجود. تتوقع ابو خالد، اخر سؤال لنا، نتاهل لكاس العالم؟ يلا ان شاء الله يا رب. فرصه كبيره، 8 مقاعد ونصل للقاره. متفائل ان شاء الله متفائلين. ابو خالد، طبعا خميس البلوشي ما شاء الله قامه اعلاميه نفتخر بها. دخل الاعلام الرياضي في 1993 على مستوى الاذاعه، وثم من ثم انتقل الى التلفزيون العماني في عام 1996، نفس الفتره اللي دخلت انا وياك فيها. صديق عزيز وغالي، رفيق الدرب. هو رفيق الدرب. جزاكم الله خير. شكرا. حياكم الله. شكرا.